السلام عليكم، معكم امين coiffeur pour femmes. بالنسبة ليا انا كنخدم tous les services pour femmes، من les colorations، les ombrés، les balayages، les stickers، mèche par mèche، جميع انواع les services، les coupes، العنايات ديال الشعر كلها. واش قريتي عليه ولا شحال ديال l'expérience؟ انا بالضبط بديت في 2000 ومارست واحد 3 سنين مقطعه. من بعد في 2003 بدات المسيرة ديال la coiffure. كيفاش جاتك الفكرة يعني تحل الصالون ديالك ويولوا عندك clients ديالك؟ يعني قد ما يعني حيت كتكون عنده واحد المعاناه، يعني كيخدم في صالون، تيخدم عند الناس، يعني كيدوز في مراحل. في الاول كيفاش تكونت هذه الفكرة هذه؟ في الاول انا ملي كنت كنقرا كنت شوية ما عنديش مع ال système. الوقيته اللي بغيت نختار شمن شعبه غنخدم فيها ولا شمن مسار غنتبع، كنت شوية ما كنبغيش الا خدمت مثلا في واحد الادارة خصني يكون داكشي منضبط، نلبس اللباس ديال الاداره. انا كنت شوية كنبغي نلبس اللي قال لي راسي et cetera. هنايا بدات كتكون عندي هذه الفكرة ديال la coiffure، كتكون حر. شنو كتنصح الناس اللي يعني كيكونوا عندهم واحد شوية الفلوس، يعني كتكون عندك واحد الشكاره كما كيقولوا وكتحل المحل وكيولي ما فهمتش، تشرح للناس اكثر وكتكون عند مشاكل؟ هاد السؤال هذا نلخصو لك في جوج كلمات. من الاحسن كل واحد يحترم الاختصاصات ديالو. فين جا عندك المحل انت ديالك والانستغرام ديالك؟ بالنسبة لي انايا اول محل كان عندي في les régionales ديال المعارف. من بعد دابا حاليا عندي الصالون في الالفه. انستغرام ديالك؟ امين ستوديو. واش عمرك امين تلقى يعني شي مشاكل مع شي cliente ولا؟ عادي. شي طريقه وقعت لك؟ عادي جدا، في جميع المجالات كيكونوا قدر ما كيدوزش التواصل ما بين الشخص الاخر. بالنسبة للاقتصاد لا في المغرب لا في العالم، ضروري، راك عارفه كما كنقولوا حنايا الفلوس تدور، ضروري الناس شوية تازموا، يعني ما بقاتش هذاك الخدمة اللي كنا كنعرفوا. ولكن ça dépend كل واحد واش من catégorie ديال les clientes اللي عنده. الا كانوا عنده الموظفات وكانوا عنده مثلا الناس اللي كيكونوا في الاستقبال ديال الشركات وهذه، راه obligé تجي تصيب، obligé تتبغي تبدل شوية الجو. شنو كتنصح المرأة؟ يعني واش انت مختص غير في الشعر ولا كاين عندك شي يعني بنات خدامين معاك يعني يديروا l'esthétique وهذا؟ بالنسبة le salon ديالنا فيه la coiffure و l'esthétique، tous les services في الحلاقة والتجميل. كنشكر صوت الحقيقة على الاستضافه، وشكرا بزاف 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 على هذه الزياره، ومرحبا بالجميع، مرحبا بكم كاملين.